يحيث غرامه فالشعر يكسر والكلام كلامه. مهما كتبت عن مدح محمد لا الشعر ينصفه ولا الأقلام. هو صاحب الخلق العظيم على المدى هو قائد للمسلمين همام. هو سيد الأخلاق دون منافس هو ملهم هو قائد المقدام. ماذا نقول عن الحبيب المصطفى فمحمد للعالمين إمام. ماذا نقول عن وصف محمد ينحني كلمي إجلالا واحتراما. سموك في بعض الصحف مجرما في رسمهم يتجسد الإجرام. لم نعش إن لم ننتصر يوما ففداك يا محمد الأرواح. رخصت روحي حبا لمحمدا ففداك روحي يا أبا الزهراء. شعر بعنوان ولد المشرف. ولد المشرف في ربيع الأول والكون يرقص والكواكب تنجلي. جاءت عروس جماله في حلة ما كان فيها قبله أحد جلا. وقالت آمنة لقد رأيت جماله كالبدر في تم يلوح وينجلي. ورأيت أملاك السماء تزخرفت والكون يرقص والهنا في منزلي. ناديت ما هذا فقيل من العلي. لا تسألي عن فضله لا تسألي. لا تحجبيه عن ملائكة السماء. بحياته بحياته لا تفعلي. هذا المشرف والمفضل الذي أفاق الأنام وصاحب القدر العلي. يا نوك إن شئت الخيام عشية عند العقيق لقد نصحتك فانزلي. فلك البشارة إن في ذاك الحما كمرا يفوق على البدور وينجلي. وصلى الله عليه ربي دائما ما ناحت الأطيار في صوت علي. قصيدة بعنوان هوى الكعبة. أدمنت حبك يا كعبة في خلدي. رغم الجراح يداهمني حبك إلى الأبد. بيت الله وقلب الأرض يا مسلمين. مصلى الرسول ومصلى الصحابي الأمين. هذا جمالك وعين الله حارسة وجلال الله وعون الله والمدد. جردت ثوبي بخيط يخاط به كفني. ما كنت في كفني إلا من عابد البدن. حرمت النار على جسدي وقوفا أمام الكعبة أنحني وأعترف لأهتدي. فداك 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 حبيبي يا رسول الله محمد. روحي وشهادتي للدين أنتصر للدين أنتصر.